مرحبا بكم على قناتكم لي ديليز دي بالاندالوز. اليوم جيتكم بفكره جديده ومتميزه بزاف. سبقنا اننا حضرنا مع بعض غريبه المعلكه بزيت الزيتون وبالحامض، كانت متميزه بزاف ولذيذه ورائعه. اليوم جيت نحضر معكم غريبه اللي غادي نستعملوا فيها زيت الزيتون، غادي نستعملوا فيها مسحوق الشوكولاته الاسود والليمون. كتجي غريبه معلكه وفيها هاد الثلاث المكونات اللي كيتواتاو بشكل رائع. بالنسبه للمقادير، عندي هنا 140 غرام ديال دقيق الابيض او دقيق حلويات، اي ما يعادل كاس ديال العنبه، زيدوا عليها معلقه كبيره. هنا عندنا 100 غرام ديال السكر سنيده، ما يعادل هنا كاس ديال العنبه ناقص واحد 3 سنتيمتر. 5 سنتيلتر ديال زيت الزيتون اللي هو ثلث ديال كاس ديال العنبه. راحنا سبقنا اننا وجدنا مع بعض زيت الزيتون، دابا ندير لكم الرابط في اسفل الشاشه. السكر الناعم او لا السكر الثقيل غنستعملوه باش غادي ندوزو فيه الغريبه ديالنا قبل ما ندخلوها للفران. هنا عندي 40 غرام ديال مسحوق الشوكولاته الاسود المر، استعملوا الحلو الا كنتو كيعجبكم. كيس ديال السكر نكهه الفانيليا. هنايا غادي نستعملوا يلاه 3 غرام ديال الخميره ديال الحلويات، اي قل من نص ديال هذا الكيس. هذا ملعقه كبيره من قشور الليمون او الحامض المبشور، بيضه واحده، وهنا عندي رشه ملح. ندوزو الان الى تحضير الوصفه. غادي نوضعوا البيضه ديالنا في الصحن اللي غادي نقوموا فيه بالعمل، ثم غادي نضيفوا السكر. غادي نقوم بخلط البيض مع السكر. غادي نضيف السكر نكهه الفانيليا. غادي نضيفوا زيت الزيتون. الان غادي نقوم باضافه هاد قشور ديال الحامض. بعد ذلك غادي نقوم باضافه الدقيق. غادي نقوم دابا باضافه الشوكولا مسحوق الشكلاط. غادي نديرها، نتوما شوفوا معايا القدر اللي غادي ندير، هاد المعلقه صغيره مع مرش شويه، لان ما بغيتاش ان هاد الغريبه ديالي تحل بزاف في الفران. كنبقاو كنخلطوا العجين ديالنا حتى كنحصلوا على عجين متماسك، وعاود نتلاقاو بعد ذلك. لاحظوا معايا، شوفوا العجين ديالنا كيفاش تجمعات. هانتوما ملي كنزولوها كتزول بسهوله من التحت ديال، وان كانت راه كتبقى بطبيعه الحال معلكه ماشي عجينه قاصحه. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نوضعوها في بلاستيك غذائي، ولا غادي نغلفوا هاد الصحن ببلاستيك غذائي، وغادي ندخلوها للثلاجه ترتاح واحد نص ساعه، ونتلاقاو بعد ذلك. العجين ديالي انا خرجتها من الثلاجه بعد ما قضات فيه نص ساعه. يمكن لكم تخليوها حتى اكثر، يمكن لكم تبيتوها، راه ماشي مشكل، وتخرجوها من بعد لغدا وعاد تصوبوها، لان انا ديجا درتها وتتصدق القضيه مزيانه. دونك فوالا، غادي ناخذ بطبيعه الحال بحذر، لان انا قلت لكم ان العجينه ما كتجيش قاصحه. غادي ندورو في يدينا بحال اللي كنا استعملنا نفس الطريقه اللي كنا درنا في الغريبه اللي صوبنا قلت لكم بالحامض وبزيت البلديه. غديروا هاد الكويرات بهاد الطريقه هادي، ديروهم بالحجم اللي بغيتيو على حسب الذوق ديالكم، وغادي ندوزوهم بطبيعه الحال في السكر كلاص. هاد الغريبه اولا العجين كتجي هكا معلكه، داكشي علاش قلت لكم انا قبيله ما نديروش فيها بزاف ديال الخميره ديال الحلويات، على تر باش ما تحناش بزاف في طبيعه الحال في الفرن اثناء الطهي. غادي نبقى انا مستمره بنفس الطريقه حتى نصوب العجين ديالي كلها، ونتلاقاو بعد ذلك. فوالا، التبسيل ديالنا اصبح جاهز باش يدخل للفرن. دابا راني سخنت الفران على درجه 180 اولا ديروه في 170. دخلوه لمده 10 حتى 12 دقيقه على الاكثر. علاش؟ باش ما تحرقناش وباش تبقى لنا معلكه من الداخل. غير تشوفوا تشققات كاين عندها في الوجه ديالها، غادي تخرجوها وتقيسوها هكذا بيديكم، تجبروها شي شويه بدات تقصح، خرجوها صافي، راه كتكمل طياب خارج الفرن. صافي كيرجع ليها داك الحراره كتكمل الطياب ديالها.
بالنسبه واحد الملاحظه بالنسبه للسيدات اللي كتجيهم ربما هاد الغريبه، حيت هي بطبيعه الحال العجين ديالها شي شويه مرخوف، اللي كتجيهم صعيبه باش يدوروها في يديهم باش يكوروها، يمكن لهم يستعملوا واحد القطرات ديال زيت البلديه كنوضعوهم في اليد وكنكوروها بسهوله. دابا غادي ندخل الغريبه ديالي طيب في الفرن ونتلاقاو بعد ذلك باش نوريها لكم في شكلها النهائي. الغريبه ديالنا احنا خرجتها من الفران، قضات فيه 12 دقيقه. غير كتحلوا الفران كتهلوه شي شويه، ماشي عاوتاني بزاف باش ما تدخلوش الهواء الغريبه تهبط لكم. كديروا هكا بيديداتكم هكا، كتشوفوها انها قصحت من هنايا وقعت التشققات من الفوق، تنخرجوها صافي ما نزيدولاش اكثر باش تبقى لكم معلكه من الداخل. هذه هي النتيجه النهائيه لوصفه اليوم، واللي هي عباره على غريبه بالزيت البلديه وبالشكلاط وبنكهه الحامض. وصفه متميزه بزاف. نتمنى ان الوصفات الجديده والجديده التي اقترحها عليكم تكون كتعجبكم، انكم غادي تشجعوا وتحضروها في المنازل ديالكم. الا عجبتكم لا فيديو ديال اليوم ما تردوش الانخراط في قناه لي ديليز دي بالاندالوز، وذلك عبر الضغط على الزر على الشاشه في اليسار، وتشاركوا العائله والاصدقاء لكي تعم الفائده. والى وصفه جديده اخرى اقول لكم دمتم في رعايه الله.